شكل ابو يوسف جه. ابو يوسف لسه ما توضيش. لسه متوضي مين يا بلا؟ لك حقه اللي بقى تشرب ايه بقى؟ بيبس. ماشي. محمد البيبسي لعمك. ست تعمل ايه؟ الحمد لله والله يا حاج يوسف. خد يا بابا، جبت لك البيبسي اللي انت قلت عليها. خد. خلاص. لا ادي لعمك حاجه ساعه الاول. خد يا عمو. اهي. خلاص خد يا بابا. والله يا حاج ما حد ياخدها غيرك، امسك. خد يا عمو. والله ما حد ياخدها، احفلك ما حد ياخدها غيرك. انتوا غلبتوني معاكم. كوباية الشيخة. شفت البيبس؟ خلاص يا الام عدت، امك زعلانه مننا قوي. انا شايف كده. صح؟ انا عندي ليك فكره حلوه قوي عشان امك ايه تفرح وما تزعلش. شايف الهديه الحلوه دي؟ ما تشوفهاش، واحد ده كده وهي تتفاجئ. كده هي هتتفاجئ قوي. اتفضل يا ماما الهدية. حبيبي يا حماس، انت الوحيد اللي افتكرت. وانت طيب. لما تشوف بقى الهدية الحلوة بتاعتك. شبشب. اتفضل يا ماما. طب خد. جميل. خالو كل سنه وانت طيب. جبنا لك كيكه واديله الهدايا بقى. خد. وشايف الكيكه عامله ازاي؟ شايف خالي. شوف جبنا لك ايه؟ ايه ده؟ اشتوته. ليه؟ عشان عيد ميلادك، كل سنه وانت طيب. نسيت ولا ايه؟ امسك. ايوه. خد جبت لك الايفونين. اقف بقى وافتح الهدايا بقى. ماشي. كلب. لا شوف الهديه الثانيه بقى، شوف الهديه الثانيه. خلي بالك الهديه الثانيه ده كان يوسف بيهزر بقى. شوف الهديه الثانيه. خلص بس عمو لسه موجود. عمو مين؟ عمو سميح. عمو سميح يا حاجة. ده اللي جاي مع النبايع. جميل ليه؟ هو ليه؟ ماشي. انا بقى هوريك يا محمد. ماشي. ايه ده؟ انت عامل ايه؟ شايف خالك مالي؟ اصبر عليا، ده اللي جاي مع النبايع. موتته. امال ايه اللي على دماغك ده؟ امسك. طب خد بقى انت. بص يا بابا، بص يا بابا. فين ايه ده؟ موتته. امال ايه اللي على دماغك ده؟ يا خال انا عملت فيك مقلب صح؟ صح. بس ما عملتش فيه خلاص. ايوه ايه رايك انا وخلاص مقلب؟ ايوه، عايزين نعمل فيه فعلا مقلب عشان انا كده اتظلمت. بس نعمل فيه مقلب ازاي؟ نعمل فيه مقلب ازاي؟ ازاي؟ بص يا عم، ايوه انا هعمل نفسي نايم ايوه بكره الصبح تيجي انت تصحيني امم انا ميت. ميت. ايوه تمام كده؟ تروح قايل لمين؟ الحق ايه؟ يا حماصه. يا حماصه. يلا يلا بقى نعمل مقلب الحماصه بتاع امبارح. نعم. ماشي. حماص انا هخليك شكله وين؟ شكله ما شوفه بسرعه. كفين ادي. هو حلنا. انا بقى عندي نمط قوي. شايف القرطاس ده؟ ده مش قرطاس، مش فيه لب، ده فيه قش. هنروح نديله بقى ونشوف هيعمل ايه. يلا خالو جبت لك لب يا خالو. بجد؟ جاي قوم كله. ماشي يا حبيبي. ايه حماصه. ايوه اطلع حماصه. خد اخي. طب يا حماصه. يا كلبي منك ليه؟ يا كلاب.
ازيك يا حبيبي؟ ازيك يا عمو؟ عامل ايه؟ الحمد لله. قاعد هنا لوحدك؟ ايوه قاعد لوحدي. ايه ده؟ قاعد هنا لوحدك ما فيش حد معاك؟ لا بابا راح مشوار جاي على طول. امم طب مش خايف كده هتاخد التليفونات دي؟ لا مش خايف، انا ما بخافش. لا طب بقول لك ايه؟ ايوه انا هديك حاجات حلوه وهو كمان يشيلها لك. خلاص ماشي يا عم. بص جايب لك ايه؟ فاكر ايه؟ ده؟ انت طيب اهو يا عم. الحاجات دي ماشي يا عم. وهجيبها لك ايه؟ لما ابوك يجي عشان ايه ما حدش ياخدها منك. خلاص ماشي يا عم، انت طيب قوي. ماشي؟ ماشي ماشي يا حبيبي؟ ماشي يا عم. هو ابوك ما يجي انا هاجي اديها له ماشي؟ ماشي. لا استنى، في تليفون اهو كمان نسيت تاخده. شاطر يا حمو. ماشي. شاطر يا حماس. باي. باي يا حماس. ايه ده يا حماس، انت بعت التليفونات كلها؟ هات اللي هنا يا بابا، عمو شالها لي لحد اما انت تاجي. ده حرامي يا اهبل، ده انت عبيط. لا يا بابا ده مش حرام يا عمو، ده طيب عشان يجيب لي حاجات حلوه. والله رمضان عدى اهو، دي العيد خلص، ما انام بقى. يابا مش عارفه شغل العفاريت ده. انا يابا اصل انا مش يابا موتته. امال ايه على دماغك ده؟ امسك امسك. طب خد بقى انت. بص يا بابا، بص يا بابا. فين ايه ده؟ موتته. امال ايه على دماغك ده؟ اقول لكم على حاجه. اتفضل. لازم نشوف مع بعض ونخشوا مع بعض. ايوه ماشي؟ ايه ده؟ ايه ده؟ تعبان تعبان ايه يا مجنون؟ والله تعبان تعبان اجري يا تعبان. طب اسامي بقى عايزين نحط اسامي. محمد حماصه. بص يا حماس ايوه يا بابا. عشان انت كبير. ماشي؟ بص يا حماس عشان انت تاخد على وشك وانت يا كبير تاخد على وشك برضه. يا جماعة اتفقنا عليها حماسه ده انا هنفخك. لكم اكبر سمكه يا عيال. يا بابا اشتري لك بقى سمكه. طب اقعد ولا لنا بقى. بص لكم. ايه ده؟ ايه السمكات دي كلها؟ بص كمان. ده انت شطار، ده انت شاطر قوي يا بابا. طب والله لو قال لهم ان بابا اشترى السمك مش اصطاد. ايه ده يا بابا؟ ده اللي احنا اتفقنا عليها حماسه ده انا هنفخك. بقول لك يا حماس. ايوه بابا. انا السمك ده اشتريته. هقول لهم ان انا ايه؟ ططه. جدع حماس. عشان مش هقول لحد، ما تخافش. مش لحد. ما تخافش لو يا قلت ابني. لحد هعلقك. قلت لكم اكبر سمكه يا عيال. يا بابا اشتري لك بقى سمكه. طب اقعد ولا لنا بقى. بص لكم. ايه ده؟ ايه السمكات دي كلها؟ بص كمان. ده انت شطار، ده انت شاطر قوي يا بابا. بص. الله. صفا لكل مجتهد نصيب. طب والله لو قال لهم ان بابا اشترى السمك مش اصطاد. ايه ده يا بابا؟ ده اللي احنا اتفقنا عليها حماسه ده انا هنفخك. الدكتور جه. اهلا يا دكتور. تعالوا شوف الواد تعبان جدا. اتفضل يا دكتور. اتفضل شوف زعتر. مالك يا زعتر؟ تعبان الف سمك يا زعتر. تعبان مش عارف اللي حصل لي. كنت زي الاسد. منها لله اللي دعت عليك يعني. لا زعتر حبيبي انت مالك؟ لا تعبان. بيضحك عليك يا حاج ما عندوش حاجه. فوق يا هات فوق ما عندوش حاجه. بيضحك عليك يا حاج ما عندوش حاجه. فوق يا هات فوق ما عندوش حاجه. زعتر يا حبيبي. تعبان. خليك ده بس عنا على الدكتور. تعالى يا دكتور، يا دكتور زعتر يا ابني تعبان، تعالى شوفه بسرعه. تعالى يا دكتور. الدكتور جه. اهلا يا دكتور. تعالى شوف الواد تعبان جدا. اتفضل يا دكتور. اتفضل شوف زعتر. مالك يا زعتر؟ تعبان. الف سمك يا زعتر. تعبان مش عارف اللي حصل لي. كنت زي الاسد. منها لله اللي دعت عليك يعني. لا زعتر حبيبي انت مالك؟ لا تعبان. بيضحك عليك يا حاج ما عندوش حاجه. فوق يا هات فوق ما عندوش حاجه. عليك يا دكتور. والله يا انا عارفه. ده انت عمك اسود يا النهارده. ولا خلاص ولا خلاص ولا خلاص. بابا جه، بابا جه. جبت لنا ايه؟ حبايبي يا ولادي حبايبي يا ولادي جبت لكم لعبه كتير. بابا جبت لنا ايه؟ بص جبت الزعتر
شكرا يا بابا. وانا فين؟ صدقك تلاقي؟ شكرا. وانا صدقك تلاقي؟ حبيبي. وانا يا بابا. صدقك تلاقي؟ قلبي. صدقك تلاقي؟ عمري. وانا يا بابا. ده كده يا حبيبي، امسك كده. ايه خد دول.